رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. وبعد، أحبتي في الله، فمرحبا بكم في سلسلتنا المتواصلة، سلسلة نجوم الهدى. نتحدث فيها عن نجوم الهدى الذين تخرجوا من مدرسة الحبيب صلى الله عليه وسلم، إنهم صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها 10. ويقول أيضا: أكثروا علي من الصلاة فإن صلاتكم تعرض علي صلى الله عليه وسلم. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما زلنا مع خليفة رسول الله رضي الله عنه وأرضاه، سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه. إذا أردنا أن نعرف كيف كان يحب النبي صلى الله عليه وسلم، لنستمع كيف دافع عن الحبيب صلى الله عليه وسلم من كلام سيدنا علي بن أبي طالب. يخبرنا رضي الله عنه وأرضاه فيقول: قام خطيبا سيدنا علي بن أبي طالب، وقف في الناس وقال: يا أيها الناس، من أشجع الناس؟ يسألهم، فقالوا: أنت يا أمير المؤمنين. يقصدون سيدنا علي بن أبي طالب، كان هذا في زمن خلافته. ناداهم: يا أيها الناس، من أشجع الناس؟ فقالوا: أنت يا أمير المؤمنين. فقال رضي الله عنه وأرضاه: أما إني ما بارزني أحد إلا انتصفت منه، ولكن هو أبو بكر رضي الله عنه. إن جعلنا لرسول الله صلى الله عليه وسلم عريشا، فقلنا: من يكون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لئلا يهوي عليه أحد من المشركين؟ العريش مكان يجلس فيه، مرتفع يجلس فيه النبي صلى الله عليه وسلم، ومعه من يحميه في الغزو لكي لا يغير أحد عن النبي صلى الله عليه وسلم. يجب أن يكون هنالك حرس. كل الجيش، جيش العدو، سيقصدون هذا المكان. الهدف الذي يقصده الجيش المعادي هو العريش. لماذا؟ لقتل الحبيب صلى الله عليه وسلم. فوقف الصحابة، يقول سيدنا علي رضي الله عنه: فقلنا: من يكون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم لئلا يهوي عليه أحد من المشركين؟ فوالله ما دنا أحد إلا أبو بكر رضي الله عنه، شاهرا بالسيف على رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا يهوي إليه أحد إلا أهوى إليه، فهذا أشجع الناس رضي الله عنه وأرضاه. قال: ولقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وأخذته قريش فهذا يحاده. وهذه في قصة أخرى. الآن سيدنا علي بن أبي طالب يتحدث عن شجاعة سيدنا أبي بكر، فروى القصة الأولى عن العريش، كيف أنه هو الذي تصدر للدفاع عن الحبيب صلى الله عليه وسلم في العريش في أثناء المعركة. والثانية حينما كان الحبيب صلى الله عليه وسلم في مكة، قدم عليه المشركون قبل الهجرة وأخذوا يتجاذبونه. يقول سيدنا علي: وأخذته قريش فهذا يحاده وهذا يتلتله، ويقولون: أنت جعلت الآلهة إلها واحدا. يضربون الحبيب صلى الله عليه وسلم ويؤذونه. فوالله ما دنا منه أحد إلا أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه، يضرب ويجاهد هذا وهذا ويتلتل هذا، يأخذه ويجذبه. قال وهو يقول: ويلكم أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. ثم رفع سيدنا علي رضي الله عنه بردة كانت عليه، فبكى سيدنا علي حتى تخضبت لحيته أو اختلت لحيته، ثم قال: أنشدكم الله، أمؤمن آل فرعون خير أم هو، أم يقصد أبا بكر رضي الله عنه. فبكى القوم
الجالسين. فقال سيدنا علي رضي الله عنه: فوالله لساعة مع أبي بكر خير من ملء الأرض من مؤمن آل فرعون، ذلك رجل يكتم إيمانه وهذا رجل أعلن إيمانه. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أبو بكر الصديق رضي الله عنه مواقف عظيمة، مهما تكلمنا لن ننتهي، لكننا نأخذ شيئا من سيرته رضي الله عنه. من المواقف التي كان له فضل فيها عن الإسلام رضي الله عنه أنه كان ينفق ماله ليحرر المعذبين العبيد الذين استعبدتهم قريش وأسلموا فكانوا يعذبونهم، فكان ينفق ماله لإعتاق هؤلاء العبيد. قصد ذلك فوض أمية بن خلف. لماذا؟ لكي يعتق رجلا كان رمزا من رموز الإسلام فيما بعد، رمزا من رموز الإسلام، من رموز يرفع شعارا من شعائر الإسلام، سيدنا بلال رضي الله عنه وارضاه، الذي كان يرفع نداء الإسلام، كان الذي اعتقه سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه. وليس سيدنا بلال فحسب، بل وغيره أيضا، لكن عندما أراد أن يأخذه ذهب أن يعتقه ذهب إلى أمية بن خلف. تقول رواية: قال له: ألا تتق الله في هذا المسكين الذي تعذبه؟ يعني حتى متى؟ إلى متى تعذبه؟ قال: أنت أفسدته فأنقذه مما ترى، يقصد دينك، يعني دين الإسلام، أنت بدينك أفسدته أنقذه. فقال أبو بكر رضي الله عنه: أفعل، عندي غلام أسود أجلد منه أعطيك إياه، وأقوى على دينك أعطيك به. قال: قد قبلت. فقال: هو لك. فأعطاه أبا بكر الصديق رضي الله عنه وأرضاه غلامه، وأخذ منه سيدنا بلال رضي الله عنه وأعتقه. هذه في رواية أخرى اشتراه منه ب7 أواق أو 40 أوقية ذهبا. الرواية التي تقول ب40 أوقية ذهبا يذكر فيها أنه قال له: كم تبيعه؟ فقال: 40 أوقية ذهب، وكان في ذلك الوقت يعني ثمنه لا يساوي أوقيتين فقط، لكن أمية بن خلف أراد أن يستفز أبا بكر رضي الله عنه، لكن أبا بكر قال: نعم اشتريت. فباعه. فبعدما باعه أراد أن يستفز أو يبالغ في استفزاز أبي بكر رضي الله عنه أمية بن خلف، فقال له: يا أبا بكر، أما والله لو قلت لي ما أشتريه إلا بأوقية ذهب لقلت لك بعتك. فكان جواب سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه صاعقة عليه، قال له: أما تعلم والله لو قلت لي ما أبيعه إلا ب1000 أوقية لقلت لك اشتريت، رضي الله عنه وأرضاه. استمر في هذه السياسة في اعتاق رقاب المسلمين، فقام وأعتق رقاب المعذبين، فراح يشتري العبيد والإماء والمملوكين، منهم عامر بن فهيرة الذي أسلم وهو شهد بدرا وقتل في بئر معونة شهيدا رضي الله عنه وأرضاه، هو من الذين اعتقهم، وأم عميس وغيرها، ومنها أيضا ذنيرة أو ذنيرة التي أصيب بصرها وأعتقها رضي الله عنه وأرضاها. فقالت قريش: ما أذهب بصرها إلا اللات والعزى، كانت قد أصيبت بالعمى بعدما أعتقها. فقالت قريش: انظروا قد أذهبت اللات والعزى الآلهة أذهبت بصرها. فقالت لهم: كذبوا والله
كذبوا وبيت الله ما تضر اللات والعزى وما تنفعان، فإذا ببصرها يرجع إليها بنعمة من الله سبحانه وتعالى. وآتق أيضا رضي الله عنه وأرضاه النهدية وبنتها، وكانتان امرأة من بني عبد الدار. ولم يكن الصديق يقصد بعمله هذا محمدة ولا جاها ولا دينا يماري به الناس، وإنما كان يريد وجه الله سبحانه وتعالى. فكان رضي الله عنه وأرضاه يبذل كل ماله للإنفاق لهم ولإعتاقهم. وقال مرة له والده: يا بني إني أراك تعتق رقابا ضعافا. يا بني لو أنك إذ فعلت أعتقت رجالا جلدا يمنعونك ويحمونك ويقومون دونك، أنت تعتق ضعفاء، فقم واشتري الأقوياء حتى إذا اعتقتهم حدث معك حادث كانوا معك يدفعون عنك. فقال له رضي الله عنه وأرضاه قولة بليغة، قال: يا أبتي إنما أريد ما أريد لله عز وجل. رضي الله عنه وأرضاه. إخوتي في الله، بعد هذا الحديث الذي لا يمل عن سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه وما زلنا في سيرته، أسأل الله سبحانه وتعالى أن يكرمنا بالتشبه به والتحقق على منهجه ومنهج سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن يكرمنا وإياكم بالدعوة في سبيل الله سبحانه وتعالى، وأن نحمل الرسالة كما حملها سيدنا أبو بكر الصديق رضي الله عنه وصحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونحمد الله تعالى أننا في مركز الدعوة الإسلامية، نسأل الله تعالى أن نكون متشبهين بهم، ونحن إن شاء الله كذلك بإذن الله سبحانه وتعالى. هذا وما كان من صواب فمن الله سبحانه وتعالى، وما كان من خطأ فمن أنفسنا، نستغفر الله تعالى له. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلوا على الحبيب صلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.